السلام عليكم، اهلا بكم في قناتي سويت اند صور مع رنا. يا رب تكونوا بخير. لو اول مره تشوفوا فيديو من فيديوهاتي وناويين تشتركوا في القناه، وانتوا بتشتركوا في القناه ابقوا فعلوا الجرس علشان توصل لكم كل الاشعارات الخاصه بالقناه عندي. عاملين فراخ بقى بتتبيله مميزه جدا هتعجبكم باذن الله، سهله وبسيطه، بس عارفين يعني ايه الناس اللي بتحب الحاجة المززة أو المميزة دي هتبقى ليهم. بسم الله ونبتدي المقادير. هنحط معلقة كبيرة من المستردة، زيها كاتشب، زيها خل، زيها ليمون، وهنحط عليهم معلقة صغيرة من الثوم البودر، نص معلقة صغيرة من البصل البودر والزعتر برضو، واتنين معلقة كبيرة من صويا الصوص، وهنحط معلقة صغيرة مليانة ملح. هنقلبهم كلهم مع بعض ونخفهم بالزيت. المقادير دي اللي الفراخ 2 كيلو. عايزين بقى تعملوها فراخ سليمة زي انا ما عاملة كده، صدور، وراك، اجنحة، دبابيس، زي ما انتم عايزين. هنجيب الفرخة كده زي ما انا جايباها كده اهو. هنبتدي نعمل بصوا فتحات بالسكينة، يعني هنفصل الجلد عن اللحم وابتدي ادخل السكينة وبتعمل فيها فتحات في كل حتة. طبعا الحقنة هنا مش هتنفع اللي انا كنت جايباها وبعملها معاكم على طول، علشان الزعتر لازم التتبيلة تكون خفيفة عشان الحقنة تقدر تسحب التتبيلة، فالزعتر طبعا مستحيل هيدخل جواها. هبتدي بقى اجيبها هتبلها كلها كده زي ما انتم شايفين. معاكم من ساعتين لحد ليله كامله. الفراخ بتشرب التتبيله بسرعه، بس طبعا كل ما بتقعد كل ما بتدي طعم احلى. عايزين تسووها في كيس حراري، عايزين تسووها في صينيه تحتها خضار، عايزين تسووها في السيخ بتاع الفرن، زي ما انتم عايزين. هي بتتسوى على درجه حراره 200 فوق وتحت. بتاخد معاكم من ساعه وربع لساعه ونص، بتطلع معاكم زي ما انتم شايفين كده. بصوا مفيش اي كلام يتقال تاني. اتمنى ان الفكره تكون وصلتكم والفيديو يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو متنسوش اللايك، الشير، والكومنت. اشوفكم في فيديو تاني. سلام عليكم.